أزول مرة في الأول. أزول أزول، مساء الخير في الأول. مع السلامة، مرحبا بكم. ça fait longtemps ما دخلتش، ما درتش live. اليوم حابة نقعد شوية معكم، ان شاء الله تدخلوا شو واحد واحد. وزول مرحبا يسون ندير في اللام 4 عمر ندوني. مرحبا بكم كاع، السلامة، مرحبا بك. الزول سلام، واش راكي؟ لاباس؟ صحيت؟ مرحبا بك، مرحبا يا مرحبا. يا هلا يا سهلا. مساء الخير عليكم، مساء الخير اللي دخل. مرحبا بك، العسلامة، واش راكم؟ لاباس؟ شوف تعليقات. OK حبسوا. OK واش راكي؟ لاباس عليك؟ ما تنسايش بصمة ومنتدى، ولا اللي يحب يدير بصمة ومنتدى مرحبا بكم. ندير نات. OK انا راني ندير ال partage. مرحبا بكم. نورة تير، مرحبا بك نورة، السلامة، مرحبا بك نورة. شكرا على ال like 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 like. مازال ما دخلوش اللايكات، راهو zéro. انتي الاولى. share share. Welcome, thank you for coming, thank you. إيه هكا نورة نورة نورة، like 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 like. thank you. سلام ام سليمان، ام سليمان مرحبا بك، العسلامة. ازول فلام لينا كاينه شما دور مسي خفاف سرسا دي من سيستزلان فا بداين وزميرات قيمة غيك خيلان عقلي قيمة كبرا وحدي ناس مقارد هذا هذا شي طاح يكذون. عسلامة مرحبا بك. نشوف شوف هادو دوك دوك نعطي لكم نفتح واحد واحد، ماشي مشكل اختي، نعطيك صحة كي دخلتي. يمكن نفتحها كنت وراك. نورا تشير، والله نسيتها، نسيت نورا تشير. متى كنت وراك؟ يمكن no. OK العسلامة، مرحبا يسكن تكليشات. ça va ياك متكفيض الشغليم، كفيض الشغاليم. شامي من سينا ورعاد نكسر صافي داك نيحمى روح فاغد. خليته سخون فوق الطابلة. دوك نتعشاو. هيك كون وتن 8، هي عندكم 8، حنا 7. voilà. لا دوك تاني تاني. OK، ما تعليقات راهم bloqués، live chat. OK، ام سليمان انعام 8، 8 و10، 8 هذيك هي. كتدخل مع تليفونك ولا 11. نورا جريس 11. شكون نورا هذا؟ حساب ولا قناة؟ نورا نورا وليت كمل القناة ولا لا؟ لا. خصني التليفون كي ندوسي سخونة. share 11. نورا share 1. شكون هذا؟ شكون اللي راهو يدير share فيا؟ شكون المخفي هذا؟ يا المخفي. ام سليمان ديزاد حساب. OK، ايه عقلتو، puisque دارت نورا 1 ومن بعد نورا 2، صافي. مرحبا بك. قولي لي شكون، من اي جهة انت يا نورا؟ نورا نورا يا نورا. شكرا. M2، hi. OK، M2، مرحبا بك. ام تيليم بين ام سليمان اسميس مازال دا زغاله. مازال دا زغال دينك تمورته. OK، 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 شكرا نورا، مرحبا بك. ها ها ها، مخفي. شكون مخفي؟ يا المخفي. هيا دخلوا دخلوا دخلوا، مرحبا بكم. ياك منيكش من لينا كاينه انا ولاش تقيمة وحده. مرحبا يسوان. لا لا، التليفون كي نقص وقيلا قيمة قيمة. راهم قاع يتعشاو، ما عندهمش الوقت. أنا مسخانة ولا اسميس مسكين ولا ذا زمرني هذه خدمة كينا يقرو كليكات سكوساكي وقيلا الخير كان زمور. راني نستنى اتراجع وكذا نوي كتشمي راك ندكشمن. ها هيا هذه هي. هيا كنت مزورة كنت مدفكة تي صورة واش كتغا les commentaires les vidéos نينو وليا قيمة. voilà الفيديو تاعي الأخير، شكون معايا؟ Yes, I am okay. إيه مالا شدنا. okay let's see let's see let's see come on. كذا notification. okay مرحبا بك السلامة. بصمة ومنتدى ولا قدرتو، اللي ما يقدرش ما يديرش معليش ماشي مشكلة. عليكم سمعوا واش وقع لبعض الطلبة فيد. okay مرحبا العسلامة اللي راهم في السطاح، فرحتوني ونستوني. نحب اللي قعدوا في السطح. okay مرحبا بكم. واش عندي هنا؟ كنشوف الفيديو تاعي وين راهم. مرحبا مرحبا، على السلامة. نقرا التعليقات الفيديو تاعي. شكون يدخل هنا؟ مرحبا بكم. شكون هادي؟ okay رانيا، السلامة. وين راكم يا ناس؟ راكم قاعد تتعشاو؟ مع الفلاحي. okay. صحيت اللي راهم في السطح، فرحتوني. هيا نقعد شوية ونروح، واسمه نروح نحوش شوية، نحي داك الخاطر. ياسر ديزت. okay اها okay. السلامة، مرحبا بكم. هاي اندرو، اندري، اندري جا شاف الفيديو تاعي. برافو على هذه الوصفة، بالتأكيد ممتازة. شكرا. السلام عليكم اختي، طبق رائع بالخضر، عجبتني وجميل جدا، بالصحة والراحة. يعطيكم الصحة، انتي عجبتيني. ام يوسف، ومن بعد نجي عندك نزورك، ازورك ام يوسف. سلامة. شكون معانا؟ كتبوا لنا شوية، طلعونا الشات. ها ما كاش اللي يهدر. شكون معايا هادي؟ ان شاء الله احلى بصمة ومنتدى. يعطيك الصحة انتيا. ام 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 شكون هادي؟ ام دنيا، ما شاء الله تسلم ايديك. القبالية الحراية ما شاء الله جميل جدا، يعطيك الصحة. ملك cuisine berbère الزول. ça va تعزيز؟ ça va. عقلي مع وحدي ذاكي، وحدي وحدي ذي ثقاعت وحدي. لا سلامة، مرحبا يسا. ما تنتكشمد اسمي ساكن تونا تتمزوز كني شمنا كنت ام سليمان تكشمد تا ام تكشمد كميني داغن. مرحبا يسم. اما ويض الظل كان فغن ذا يشدنيني يدي في كاربي. ها ها ها. ايوا كذا ال live راني ويا نكني راسو تفتح هكا قيمة وين ديك شمن يكشمد وين ديك شي الناس صافي نيشوني فروا. شحال هيك فتح live la dernière fois سمانة عندنا وقيلا اثنين نعم ثلاثة حاجة حفصة. شحال هيك ما شاء الله، الله يسلمك. نورا، ها نورا cheers، thank you نورا cheers، like like like. ما كاش اللي يدير like نورا، ما كاش. هاي ماي ديديس مرحبا بك. شهيوات الشهيوات مرحبا بك. هيا ما نحيت كاع المفاتح اليوم، بديت صفحة جديدة. نشوف العجل عندي شحال عطيت لهم كاع المفاتح كاع. كاين الناس اللي ما يدخلوش عندي، ومن بعد واسمو نحيتهم كاع باش نشوف اللي يدخل عندي. لا هم يدخلوا عندي جداد، هادو القدم خلاص لقاو الموديل جديد، les modèles لبسات جديدة عندهم صافي. مرحبا بك شهيوات. راني ندير حسابات هكذا خير هكذا، surtout لو كان وحده فيكم هكذا دير المنتدى اللي وتخلي واسمو تعليق عند في المنتدى. وقيلا ما بارطاجيتش واسمو ما درتلوش partage. معليش معليش، next time دخلوني تعليق وندخل عندكم وندير لكم شويه مشاهدات اللي تسحق مشاهدات، ومن بعد نشوفوا المشاريع تاعنا القدام ان شاء الله. مرحبا بك ماي ديليس، مرحبا. سنحاول أن نصلح أنفسنا. okay hours. موفقة أختي، الله يحفظك انت يا تاني. شكرا، يعطيك الصحة على الزيارة تاعك والطلة. هكذا ربي يعاوننا كاع المسيرة هذه اللي رانا فيها. ملكة ملك ملكة cuisine berbère ان شاء الله تعزيز ان شاء الله. مازالك ما cuisine سوايع انا عاد بضض. واش ما الشرط راكي فيه شهيوات؟ وانتيا وين راكي؟ بالتوفيق ان شاء الله. cuisine قلت لك وين وصلت يا مالك؟ cuisine شهيوات شهيوات. حتى انتيا ديري الموضة زفاف استثنائي. يعطيك الصحة على اسميس شهيوات، يعطيك الصحة على المنتدى. نرد لك الزيارة تاعك زيارتين ولا 10. نحط القناة تاعك في واسمو في playlist، ندير لك playlist تاعك. يعطيك الصحة. تستاهلي، شكرا، يعطيك الصحة، merci beaucoup. واسمها مالك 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 Cuisine Berbère. عندك واسمو عندك المنتدى ما درتي والو فيه، على بالك ولا لا؟ Cuisine Berbère ما فهمتش القناة تاعك. واسمو عندك home هذيك ومن بعد فيديو، عندك community، ما عندكش short video في القناة تاعك Cuisine Berbère. من الماء ال vrai le vrai لماذا le vrai مازال بزاف. ايه متوعي la chaîne كاين مازال قريب ما 553. بصح صعيب المنتدى ذاكي ولا شو تخدمت ديك السوق اللي كان السنضات تخدمت، ما تعرفيش كيف ديري المنتدى. راكي تسمعي لي ولا لا؟ هنا في المنتدى ت partager واسمو les recettes تاعك، ديري التصاور، ديري كلش، même ت partager الحوايج تاع الناس زعما، ولا كي تدخلي وديري ال partage زعما كاش واحد يدير ال live ولا لي ماشي كاع الناس اللي حبيتي. درتي share برك غير ما شاء الله، بصح ما كاش لا تصويره لا والو، فهمتيني ولا لا؟ انا عادي كي كملت 10 دولار. مبروك عليك. واسمو ماي ديليس صافي دوكا كيف الشرط الرابع كيما انايا دوك لازم تجمعي واسمو دراهم هذاك 80 دولار، ديك لازم تجمعيهم تخدميهم، لازم ديري فيديوهات بزاف. قناة الطبخ المغربي الأصيل، مرحبا بك، مسيرة موفقة، مرحبا بك. واسمها على باليش مالك Cuisine Berbère ولا مازالها هنايا؟ عندها المنتدى راهو فارغ ما هوش تستخدموه. مطبخ المغربي، مرحبا بك اختي، الفتح عندك، مسيرة موفقة، شكرا على القلوبة، يعطيك الصحة. مليح ليك. دوك كيف الشرط الرابع واسمو ديري شوية فيديوهات، ديري لايفات ولا تقدري باش تجمعي دراهم هادوك. ماي ديليس انتيا مد واسمو دخلي الواسم واسمو تعرفي Fox Information. الله يعاونك. مازال كي هنا ولا لا؟ مسيرة موفقة، شكرا. مطبخ قناة الطبخ المغربي الأصيل، يعطيك الصحة على الطلة تاعك. شهيوات ما يدير راكي هنا شهيوات نعرفو. OK دخلي عنده راهو يفتح دايما. مسيرة موفقة. حتى انت مطبخ المغربي الأصيل دخلوا عنده راهو يدير الحفل واسمو دايما ما ومليحة ليكم، مليحة واسمو تجيبي تما واسمو المشاهدات، تجيبي ال partage، تجيبي الناس يبارطاجيو الفيديوهات تاعك ويشوفوها ويديروا لك لايكات. عندك تلت حوايج هادو plus هو يعطي لك مشاهدات تاني، بصح ماشي تاع واسمو مشاهدات، نقولوا مشاهدات حقيقية هكذا بالتليفون، ماشي تاع واسمو تاع سيلفر واسمو، ماشي تاع fake one whatever. دخلوا عنده. حنا الساعة تاعنا 2، صافي نتوما 3 في البلاد الجزائر الساعة 3. ماي ديليس كنت ندخل عنده وغير هذا مدة تشغلت. OK، غير دخلي عنده والله مليح، واسمو تربحي بزاف حوايج عنده، وتاني يعطي لك information ولا الفيديو تاعك ماشي مليح كيف تبدلي العنوان، كيف كاع هكذا تسقسيه ويرد يقول لك كيف تسقمي روحك. غير دخلوا والله هايل، انا ندخل عنده. مسيرة موفقة. مطبخ الطبخ المغربي، يعطيك الصحة، مسيرة موفقة، شكرا. مسيرة موفقة مع القلوبات واللايكات، شكرا. شكرا للطبخ المغربي. ولا ما عندكش واسمه ماي ديليس ولا وحدة فيكم تدخل الأخرى. مسيرة موفقة. دخلوا عنده، دخلوا عند فوكس انفورميشن، طلعوا المشاهدات تاعكم واللايكات وال partage. بديتي غير موفقة، موفقة حتى خسرتيها معاقوة. أخي راكي في الطريق. أني برا، أني برا. زيدان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وفقكم الله تبارك وتعالى. شكرا. طريق السلامة، مسيرة موفقة. أنت في أمريكا؟ لا لا، أنا في واسمه في لندن. شكون اللي دخل هذا؟ ما عقلتش اسمه. زيدان تيوب، زيدان تيوب هذا جديد عندي. OK، مرحبا بك. مرحبا العسلامة. برنامج فتوى وأحكام الناس، اختلاف بين المالك ومستأجر، التزام. برنامج فتوى وأحكام الناس. مرحبا بك. واسمه زيدان، السلامة. شكرا على الزيارة تاعك، عالطلة طلة والطلة. هذا قناة الفتوى هذه. السلامة، شكرا لك على الزيارة. short video تاعك شابين ما شاء الله سيدي. كل كل كلهم على الطبيعة. هيا تبارك الله فيك، شكرا. مسيرة موفقة موفقة موفقة. like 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 like. على السلامة، مرحبا بكم كاع، يعطيكم الصحة. منورين. اسم اسم c'est Cuisine Berbère. اتنتو غالد Cuisine Berbère. تسلي غير شو مدني cuisine. سهام سهام في ما شو تكتب ذاك ذاكي. Cuisine ام تقرا تصعيب صعيب المنتدى تستخدم طارة. مسيرة موفقة. الطبخ المغربي سليطيات. عندك المنتدى ما راكيش تستخدميه، تستخدميه او فارغ. Cuisine Berbère. شكرا حبيبتي، فهمتي ياك؟ تعرف non ما فهمتيش. OK، كيف نفهمو دوكا؟ عندك في بلاصة وين كاين هذاك home ومن بعد فيديو ما كاين منتدى. دوك انت par exemple تروحي ديري ال live هذا تاعي، ديري له ال partage ويخرج لك تما في المنتدى تاعك. تقدري تبارطاجي كاع les vidéos تاعك، تحطيهم تما. مشكل réseau réseau ما فهمتهاش هادي. مشكل مشكل réseau. OK réseau réseau. ايه على بالي والله، حتى حنا انا ما على باليش ولا النت هذا اللي عندنا جديدة هذه اللي عامله هكذا، راهم غير يعيطوا لي يعيطوا لي وانا مانيش حابة نهضر معاهم. زعما حبوا باش نزيد شوية دراهم باش يعطوا لي la connexion صحيحه، وانا ماني حابة غير نكمل السنة هذه، السنة هذه معاهم، ومن بعد باش ندير واسمه مع ال compagnie واحدة اخرى. مرحبا بك مشاكس، مرحبا مرحبا، ça fait longtemps ما شتكش مشاكس. اهلين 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 اهلين. انت قلت لي درت القناة تاعك تاع وشابة الطفلة هذه الصغيرة اللي حطيتها هنا. واو تبارك الله، ندير لك ال like منا، like تاع 11. بصح نحيت، ما خليت حتى واحد يدير لك واسمو التعليق في واسمو في هذا التصويره هذا تاع ال bébé اللي لابسه جبه قبايل. التراث والجمال عندما يلتقيان. للبومبا. مرحبا بك مشاكس، السلامة. جديد تاع connexion ما صلحاش. مشاكس الله يسلمك، واش حوالك اختي؟ انا لاباس. انا عندي حتى انا عندي بزاف ما حليتش ال live، يعني حليت اليوم قلت وما نقعد شوية نقصر معاكم. اللي دخل هذا ما كيفاش ندير. OK استنى نشوف دوكا. زعما انايا دوكا راني هنا. OK نشوف التليفون هذا voilà. زعما كيما دوك الفيديو هذا ال live هذا تاعي، روحي حطي واسمو واللي وين كاين ال like partage، و تحت التصويره هذه الفوتو تاعي كاين ال like. dislike ومن بعد share. عبزي على share هذاك، partage هذاك، ومن بعد يعطي لك حاجة من التحت، يقولوا كاين زوج وين طلعي الرابط، كاين انت عبزي حطي يدك على اللي من التحت باش الفيديو تاعي هذا يجي عندك، يجي في المنتدى تاعك. وديري كيف كيف واسمو الفيديوهات تاعك كيف كيف ديري لهم هكذا. مش ليح نش ليح. الحمد لله الصحة بركات. والله ولكن الصحة هذيك هي. السلام عليكم، أمسية طيبة للجميع. مالك اختي من وين؟ من وين؟ مشاكس اختيارات. منين انايا؟ مشاكس القبيلية. ها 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 جيتي تغنيها عبلاتها ان شاء الله تفهم. non هذيك واسمو راني نهدر مع cuisine berbère، هذه تهدر القبيلية بصح ما على باليش ولا فهمت. باش عندها المنتدى ما راهوش تستخدم فيه. راهو فارغ، تقدر ت partager واسمو les فيديوهات تاعها كاع. هذا التليفون. يا ماما. تحياتي كمال خويا منتاج. وش الفيديو كذا قديم مشاكس. لا انت نعرفك. منتدى الناس تبكي عليه يعاونك بزاف. ايه على بها راني نقول لها عندي منتدى في قناتي الثانية هنا ما عنديش. انت ما على باليش وين راهي القناة تاعك الثانية هذه، دخل بها عرفنا بها. حتى ما وقيله خرجت، بالك دارت غلطة وخرجت. واسمه واش حوالك انت؟ كيف الجو عندكم؟ حنا شتا ما كان له، ما كاش. حنا غير شتا هنا والبرد، و des fois الغمام ما واسمو تقول راهي الشمي واسمو راهي الليل يطيح الظلام. قناتي الثانية داك نجيبيها الصبري، اسمها شركة بنفسجية. شركة بنفسجية، بنفسجي، لندن مدينة الضباب. باهي والله des fois دو لا لا عوام هادو. هيا مشاكس، نحي الرابط هذاك. مشاكس نحي رابط هذيك، نحي هناك، نحيه هادي تاعي. بصح ما فهمتهاش هذاك الرابط، رابط برك غير نحيه نحيه، ما تحطش الروابط. صحيت هادي تاعي. قلت لي بنفسجية صافي ما تقدرش تطلع بها. علاه واش بيهم الروابط؟ ماشي مليح القنوات. لو كان زعما فيديو هذا طلع فيديو et tout OK، بصح روابط هذه تاعي. رابط زعما قناتي. oui صح. هاكا شكينو تغلي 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 تغلي، ما كاش la connexion معاها. السلام عليكم خواتي، vlog اسامة، مرحبا بك اسامة، شكرا على الزيارة تاعك. تحية للجميع، بالتوفيق والنجاح الدائم يا رب العالمين، ربي يسر امور الجميع، امين. وعليكم السلام اسامة، نورت مشاكس vlogs، منورين بكل بكم جميعا، الله يبارك فيك اخي، مرحبا بك. امين خويا، واش حوالك؟ قالك واش حوالك، كيف راهي الحالة في المغرب؟ بديتو تلقطوا الزيتون نتوما؟ بديتو؟ حنا عندنا مازال ما بداوش. صحتكم الزيتون، نحيتوها الاولي الاولين وكليتوها تاني الاولين، حنا مازال. ديسمبر في اسمو عندنا، ماشي عندهم في المغرب، لا لا هما بداو déjà، وحنا عندنا surtout ما كاش الماء هاد العام. مسكين ولا كما يقولوا له دحشد دي غسان غير غرب سكيكدا من قبائل الصغرى. تعرف أيضا بالزيت الزيتون، عند حتى هما عندهم مليح سكيكدا. هاد العام والله مساكن مازال ما بداوش كاع يديروا الزيتون، ما كاش الماء. طنوبيل هذا تاع نشوفو اسمو الجيران. جفاف السنة، ربي يستر، الزيت ناقص والله. بالك لتر تاع الزيت يوصل 100,000 هاد العام، بالك راهي غالية. حنا مازال عندنا تاع العام اللي فات، مازال عندنا الزيت. كاين الناس اللي ما عندهمش. جماعة السطح تنورونا، هبطوا تقصروا. والله ما على بالي باللي ستة راهم في الفوق، راهم يسمعوا. نصيرة جزائرية، الزول الزولة نصيرة، مرحبا يسم الزول، مرحبا يسم نسوف يسم. نصيرة نصيرة، نشوفو نصيرة. نصيرة هاكي قناة جديدة. كيف عندك غير فيديو واحد؟ حسبي الله ونعم الوكيل. مرحبا بك نصيرة. مشاكس واش قال؟ الزول فلامة نصيرة، شكون انتي؟ منورة اختي من مشاكس. عندك زيت زيتون؟ عندي ولا حبيتي تشري؟ مرحبا مرحبا بنت بلادي. قالك مشاكس ما عرفتش. قالت لك نصيرة ها كنا نحكو عليه الزيتون مكاه بي جديد. اسمي حكيم نصيرة، نسكن في سكيكدة. لا لا عطيني. جيتي دي زيتون على بيها دخلتي، قلتي كاين رخات هنا، c'est pour ça جيتي تدي. شحال تبيعين لتر؟ لتر قلت لي déjà انت قلت لي 100,000 صافي خلاص. واسمو نحكم في السومة هادي. انت déjà انا كنت لو كان ما قلت ليش نقول لك ها معليش 60 هكذا 70. دوك كي قلت لي راهي رايحة تطلع 100,000 صافي. انا عندي تاع واسمو تاع الجبل وعندي تاع اللوضة كما يقولوا، تاع الساحل وتاع الجبل، والبنات تاعهم ماشي كيف كيف. دوك نزيد نطلع لها ونطلع السومة تاني، كل وحدة واسمو بالسومة تاعها. نصيرة ما عنديش ضرهم ضرهم، أنا بنت بلادك. OK عسلامة نصيرة. مشاكسة بالك تساعدينا ميتلف البراني، حنا عائلة في اليوتيوب. سما تاع اليوتيوب. OK نعاونك شوية، يعني ندير لك تخفيضات بالك 5000 قيس، نقص لك القيس transport 5000. تحية الناس كيكدا. أنا أم شيماء. OK على بيها بدلتي اسم. انت يا تروحي بنيتي وتيلان تجيبي لنا من تما تاع الجبل. بني وتيلان خير ربي تما كاين الزيتون تما. ها ها ام شيماء عاشت الاسامي. السلامة مرحبا بك همالة. ام شيماء بدلتي اسمي همالة. نحيت لك غير 5000 تاع القهوة. كاس باقي كاع ما يلحقش كاس قهوة ياك. والله الدراهم تاع الجزائر ما واسمو ما نقدرش نسوق بيهم. 100,000 كاس قهوة، 100,000 ساندويتش، بزاف. ساعديني والله عندي بزاف ما رحت ثمورت ولا راح تروح سميست دوك الوقت هذا مليح تروحي للبلاد، ماشي سخانة بزاف. الوقت الزيتون كاع الناس برا والله هايلة. انا عام اللي فات لي رحت في واسمو ديسمبر، ديسمبر ولا حتى الجانفيي، والله حطة الناس قاع برا تحت الشجور وكانت شميسة. قهوة 4000 تبقى 1000 كيرو ما تحبيش. OK، تزي حبيت تاني كاس قهوة ب40,000. OK، مازال الحال يزلتم، مازال الحال، الحال زيتون، مازال الحال زيتون. خاطي سميت صحاب الماروك déjà بدا زطان في المغرب بداو واسمو عجل، غير ما كاش الشميس، ما كاش النو ولا المطر، c'est pour ça راهم ما بداوش. موا كاين الناس اللي بداو، بلايص واحد اخرين يبداو يلقطوا. والله راني تعبانة ملي مات بنتك، الله يرحمها ام شيماء. على بالي، على به، على بالي بها. ربي يصبرك وخلاص، واش ديري؟ والله مكتوب ربي. وحده هكذا تخدمها معانا في اليوتيوب، هذه نعرفها مسكينه، وليدها وقيلا عنده 3 سنين ولا 4 سنين، والله ما تلها البارح. والله تحيري، الكبير يموت، الصغير يموت. الله يرحمهم ويوسع عليهم وخلاص، واش نديرو؟ ربي يصبرك ام شيماء. نصيرة مشاكس ملك، مرحبا نصيرة. وانتي واش راكي؟ لاباس؟ لاباس والله. مع الوقت ما رانيش ندير الحفلات، واقل بالك دوك وليت نولي ندير شوية الحفلات باش يطلعوا لي شوية سوايع باش نكمل الشرط هذا الرابع. ربي يرحمها، ربي يصبرك، ابتلاء ربي بقدرك اختي. ما كانش شتا، ما كانش في الجزائر شتا. non، حنا مازال. ايه، كل جهة كي ماشي كيف كيف. هيا الشتا ما كاه، كل شي ناقص، والله كل شي ناقص، كل شي غالي، كل شي وقيلا هي جاية المجاعة. تيزي وزو، تيزي وزو مازال. نصيرة قالت امين. ربي يرحمه وربي يصبرها. فهمي مرسول الحب، غيابك طال هذا المرة وقلوب الأحباب وانت بعيد وليت ساحر لا يحركها إحساس جديد ولا تثبت فيه الزهر. ربي يرحمهم. cuisine مشاكس، مادام عايشين نشوفو كل شيء. شكرا مشاكس فهمي. لازم نعاود نقراها باش نفهمها مليح. صح اخي سكيكدي. قالت لك نصيرة السلام عليكم. الزول رضوان، الزول، مرحبا يسك كاش سردين. السلامة رضوان، مرحبا بك. المفتاح لك والبيت لك. مشاكس اي اختي، شدي في ربي وصاي، هذه هي. الواحد يقبل واش عطاه ربي وخلاص. نصيرة الجزائرية ونصيرة، هذه قناة درتيها قناة ولا مازالكي غير تقصرين؟ نعطيلك المفتاح ولا لا؟ مشاكس الزول رضوان، مرحبا، منورين. من رضوان. نبيلة، مرحبا بك نبيلة، السلامة. عندنا بزاف ما تلاقيناش، انا هايمين كل مرة وين نتلاقاو، نتلاقاو في الحفلات. شتك مقبيلة كنتي في واسمو حليتي الحفل المقبيلة، بصح ما دخلتش، كنت مع واسمو دخلت الفوكس، خلاص ما خرجتش من تما. لاباس عليك؟ is no longer stand. شو تكا عطيت لك مفتاح وليت نحيته. لاباس عليك واسمه نبيلة؟ تحياتي اختي يمنى القبيلية، تبارك الله عليك. عطيت لك مفتاح وليت نحيته. حفل موفق ان شاء الله. شكرا نبيلة. مشاكس يوميات نورتي نبيلة. تحياتي للجميع. اسم اسم منورين جميعا. نصيرة لا لا لا، وشنو لا لا لا؟ ما درتيهاش قناة نصيرة يومية. تحياتي اختي يمنى. شكرا نبيلة، شكرا على يعطيك الصحة على الزيارة. مرحبا بالجميع. OK، اللي ما عندوش الاخر يدخل عنده. هاي ملكة cuisine berbère، ما على باليش ولا عندكم ملكة، دخلوا عندها. هاي ملكة قناة تاعها صغيرة، اللي حب يدخل عندها. الحمد لله بخير اختي، الحمد لله رانا قاع لاباس. ما شتكش دخلتي واسمو ملكة، انتيا تاني قناة تاعك صغيرة، دخلي واسمو كاين نعيمة مزاوي مزوارية. السلام عليكم اختي فاضلة، حفل موفق، الله يوفق ان شاء الله. مرحبا بك نعيمة، مرحبا بك الزون، ومرحبا اسم السلامة. المفتاح عندك. رضوان وين راهو؟ رضوان هرب، حتى عطيت لك مفتاح هربت. لا لا، مازال عنده مفتاح، غير طل برك وراح. شكرا على اللايك تاعك، شكرا لك حبيبتي نبيلة. مرحبا بالجميع. مرحبا للجميع. قلت لكم ملكة ونبيلة ادخلوا. اللي ما عندوش ملكة يدخل عندها، اللي ما عندوش تاني نبيلة في السعودية يدخل عندها. واللي يحب يطلع القناة تاعو كاين Fox Information، تروحوا تدخلوا عنده، او يفتح دايما على 3 الساعة تاع الجزائر. طلعوا القناة تاعكم. نبيلة دخلت عنده. نبيلة ما شتكش، ما وليتيش تدخلي، عييتي. شكرا على الوريدات نبيلة. الزول في اللام تبارك الله عليك، عليهم تبارك الله عليهم الله. شكرا، يعطيك صحة نعيمة. شكرا تنمرت طس طس في ميتكش مضغار ذاكي. تنمرت تنمرت طس طس. دخلي نعيمة عندك cuisine وحدة فيكم تدخل وتخلي التعليق وتدخل عندها. ومن بعد مليح يكون عندكم واسمو les abonnés تاع الصح اللي راهم رايحين يديروا لكم مشاهدات، ماشي تاع واسمو. عجل كي تفعل القناة تاعكم تسحقوا المشاهدات الحقيقية اللي يشاهد لكم ويدير لكم ال like ويدير لكم التعليق. هذه هي. ومرحبا بكم، يعطيكم الصحة كاع اللي راكم قاعدين معايا. لا اختي يمنى راني مريضة شوية. بشفا عليك نبيلة، بشفا عليك. مازال واسمو وقيلة tension وقيلة لي طلع لك. يطلع وقيلا قلت وقيلا يحبط، وقيلا قلتي مرة هذيك حبط لك la tension. الله الله الزلزال. مش شكرا لك cuisine. شفت بمشاكس، شفناكم بخير، رب بخير، ربي يوفقكم وربي ينصر اخوتنا في فلسطين وتصبحوا بخير. فرصة أخرى، حفل موفق. يعطيك صحة مشاكس على الزيارة تاعك، شكرا. تنمية أطس أطس فيك طير إن شاء الله. تنمية وتصبح تصبح على خير، تصبحون على خير. هذه هي. نعيمة منورين جميعا، بنورك نعيمة، بنورك. دخلي عند مالك cuisine berbère. ولا ما عندكش؟ زيد نراكمش بزاف فيكم. okay يعطيكم الصحة. هاي 8:15. والله ما عرفت اختي يمنى، كي نحس بصحتي مهدودة. الحمد لله على كل حال، الحمد لله. والله كل واحد عنده حاجة يعني، ما ماشي غير انتي. والله انا كاع هايمين، ربي يجيب لك الشفاء. شوفي واسمو الدواء هذا تاع الطب، طب تاع طبيب، ولا ما كاش ديري دواء تقليدي. شوفي التقليدي Creative Bricks Lego. السلام عليكم، greeting from Indonesia. okay thank you واسمو welcome welcome Creative Brick. you welcome you welcome. انا خفت نعطي لك المفتاح الدور عليا كيما last time. هيا نعطي لك المفتاح ومن بعد نعس فيك ان شاء الله. okay hello hello hello. شكرا نبيلة على الوريدات، ناعمة شكرا على اللايكات، يعطيكم الصحة. welcome brick Lego. اختي نعيمة مردودة ان شاء الله. قالت لك نبيلة نعيمة like مع الوريدات، تعطيك الصحة نعيمة. هذه هي. اسمحي لي نعيمة، راكي تسمعي فيا ياك نعيمة؟ انتيا كيما cuisine berbère عندكم المنتدى راهو فارغ، ما راكو ديروا فيه والو. راكي تسمعي فيا؟ طلعوا الفيديوهات تاعكم تما، ديروا كلش تما، ت partager ولا حبيتي حفلة تاع كاش واحد بارطاجيها. ترف... واسمو كما يقولوا ترفعي المنتدى لهم. تحية لكم إخواتي إخواني، منورين جميع اسم اسم. شكرا. اللهم صل وسلم على وبارك على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. نعيمة، قلت لك عندك المنتدى ما راكيش تستخدميه، والمنتدى مليح ليك، مليح للقناة تاعك. طلعي الفيديوهات تاعك تما، فهمتي؟ ولا ما على بالك، ما على بالكش كيف تستخدمي المنتدى، روحي شوفي الفيديوهات، كتبي كيف ندير المنتدى ويفهموا لك. كي نسمعك اختي كريمة، ما سمعتكش واش قلتي لي في الاول. قلت لك راني نشوف في القناة تاعك عندك المنتدى ما راكيش راهو فارغ، ما حطيتي والو فيه. partager les vidéos تاعك، حطيهم تما، ولا كي ديري حفلة تحطيها تما باش يشوفوها الناس يدخلوا عندك. زعما كي تدخلي انا حفلة، زعما كاش واحد هكذا يقول لك طلعي لي المنتدى، ديري partage هذاك ومن بعد يجي في المنتدى تاعك. ان شاء الله. اختي الكريمه، ما عرفتش، خصني اللي يوري لي اللي ما OK، استنى استنى، عندي استنى نوري لك. استنى دوكا نولي للور. نايمة، وين راكي؟ راكي هنا. راني رحت القناة تاعك، راكو تشوف، شوفي مليكة، راكو تشوفوا في زوج. شوفي عندها home، vidéo، short vidéo، عندها community. شوفي كي نعبس على community تاعك فارغة. باش ديري ال partage، استناي نشوف كيف نوري لك باش ديري ال partage. استنى، واش راكي تكتبي؟ استنى، كنت ما عرفتش. شكرا لك اختي كريمة. انا حفلة ما كنديروش، ما عرفت. لا لا، ماشي غير في الحفلة، même الفيديوهات تاعك تحطيهم تما. ما نعرفش. OK، استنى دوكا نوري لك كيف ديري ال partage. نشوف التليفون هذا تاع بنتي ولا كاش عندها حاجة. OK، ندير لها بنت ولك. voilà، voilà. شوفي دوكا راهي التصويرة تاعي، هاوليك ال like. أوب. شتيه ولا لا؟ هاجو عندي خويا نقولوا بلاتي تنساني، بلاتي تنساني. هو صافي هذا الشيء اللي كيفاش. OK، هاكي تشوفيه دوك، راني هنا. هذا partage، هذا share، هذا دوك فيديو تاعي دوكا. ها شوف بنتي واش دير وت partager. يعطي لك لتحت، يعطي لك copy link ولا يعطي. كاين زوج، بصح هذه puisque هي حساب، ديري هكذا copy link. باش تروحي واسمو، بصح هذا واسمو ماشي واسمو، استنى نشوف كمبيوتر تاعي. هذا حساب c'est pour ça ما يعطيليش. تابزي على ال partage هذاك ومن بعد يعطي لك قفله هكذا من الفوق، من الفوق وقيلا دوك من التحت بدلوها، ومن بعد يروح لك المنتدى تاعك. OK استنى نشوف التليفون تاعي، او ماشي تليفون كمبيوتر. OK لازم ماشي حاجة صعيبة والله، ماشي حاجة صعيبة، غير ما تقلقيش روحك، ماشي صعيب. كيف كيما ديري تعيطي في التليفون حتى هذا كيف كيف، كاين قفايل تعبزي عليهم وخلاص يروح. عجل مليحة الفيديوهات تاعك طلعيهم، طلعيهم المنتدى هذاك، الفيديو قديم طلعيه تما ويشوفوه الناس. تستوي بلا اختي بلاتي وخاصة وصافي انا ما قبلتش. OK شكرا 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 شكرا. وتاح الماكلة. واسمع ملكة، فهمتي؟ كنت نشوف هنا عندي ولا نقدر نديرها partage. OK voilà داكي copier. Voilà شوفوا في compte، ما على باليش ولا كاينه ملكة. ملكة ملكة. شكون أربعة، شكون باقي هنا؟ أربعة. هاكي هنا ملكة، ملك cuisine kabyle. شكون اللي دخل هذا؟ السماري، السماري مرحبا بك أسماري. قول channel لك الأسماري. نعم OK هذا اللي دخل ما على باليش شكون. عرفت كان دوالي هذاك اش كتكسر التليفون انت دوالي هذا. الله الله الله. عرفت تكسر انا معاك. OK السنة حكمة سي تليفوني النمية التواليط. OK تاكيد la chaîne مثلا يلحو اثن like dislike اثن share اتابز ال share كي partage وكي قالناس partage تابز ديس إما نمديفك في كذاك نمديفك لا copier لا وكي post ها create post اثا share share in post وكي لكن هاد الكمبيوتر وباقي كان التليفون ام تيديفك سوا داني ومن بعد تعبزض في لاساكا إما نبدي نبدي نكتب الحاجة ذاك تكتب ضيني ميهوى نكتب كان هاي هذا كتب كان هاي إما سدايا كامليني بوست شقعيت هذا عبزا ذاكي أتاني ما أنا تروح أتانا الدوير تروح ثورة كتدافض المنتدى غوري normalement. شكرا اختي الفضيلة بارك الله فيك حفظك ولا خليه عيد على موراه موراه كي نمشي عنده. OK هذه المرة نمشي عند ولد خالي نقول له لي الطريقة اللي قال لي. OK، حاجة سهلة ماشي صعيبة. هاي like، هاي share، partage. هذه هي partage، كتبتي عليها ومن بعد يخرج لك حاجة هكذا، كتبي واش حبيتي تما، زوج كلمات برك هكذا ولا كلمة صغيرة، وعبزي على ال bleu هذيك ويروح تلقاه في المنتدى تاعك. هذه هي. شكرا لك يا حبيبتي. OK، يعطيكم الصحة كاع اللي دخلوا عندي، جزاكم الله خير. نزيد شوية احاول. حاولي حاولي، ما تخسري والو، وسهلة. روحي الفيديو تاعك وديري واسمو. نتمنى نديرو الفيديو تاعي زعما هنا، زعما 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 voilà. هيا نوري لك هنا في الفيديو تاعي. كيفاش نلقى منتدى؟ لا لا، ما تلقاش المنتدى، راهو في واسمو، في التليفون تاعك، هو يروح تما. استنى، شوفي، هاي القناة تاعك زعما. شوفي انايا القناة تاعي، هاو اسمي، هاو انتيا عندك هذا، عندك home، هذا الدار هذا. عند انتيا عندك هذا وعندك فيديو وما ما عندكش شورت، ما عطاولكش ديري short live، مازال ما عطاولكش playlist، مازال ما عطاولكش. هذه هي community، هذه هي منتدى. ها هذيك هي، هذه هي المنتدى. وراه ال finger تاعي تاكل المنتدى. ها community، هاي المنتدى، هذيك هي. واش ندير؟ نروح، تروح هذاك تاع بزاف les vidéos نين فاتني les vidéos. اثايا اثايا في كذا فيديو ينو نقدر تخدمه. هذا بزاف فيديو كينو اثايا، ومن بعد نروح partager كي هذا، الا ذاك like، الا dislike زعما، الا share، الا partager كي تواد فوسينو نطلع هذا وكيل partager ني. هذا عبزا ذاكي مثلا فكاد اثاني نبدا partage ذاك سفلا كي كتبت partage، اتعبزض partage، ومن بعد امدي في كذا كمديني كتب الحاجة نكتبها كتبها كان اينيدي هو تكتبها هاي، ماشي ما تكتب الحاجة يعني. OK، مثلا نكتبها سكان هاي ذاكي مثلا فيديو نينو اتيميان تقفات لا public لا post، اتعبزض ثاني تاكي باش تبوستيت. مثلا بوستا ثورة روحها هذو غادا الفير، هذا غادا الفير روحها المنتدى ياكي community ياكي، ها منتدى ياكي. اثن ني غاديوس كميني ما تخدم les vidéos، ما تصاور فيديو يعجبك يميلها ايتو سيليتي partager تمدياس امدياس ذا مزوارو علاش سفلا باش ثوعون مدن ما لي ذا قديم ومدن تحويسنا في فيديو وثي قديما اتيد partager تم ديالي سفلا خفاض بكذا. والمنتدى فنداكي فنداكي قلاشانين من ال photo ال photo ستاو الفوتو نين. normalement يفهم ذاك كي كمبيوتر مشي تخدمه، بصح même التليفون على كل حال كيف كيف. هي آي OK OK كيف نبدا. ربي التنين جيت انا كندير. OK OK. غادي طبعا نقرا. OK ولا بلا connexion تروح تغنو كليكات. OK مالك متجغيهي تقدر تحوش طح. OK داني رسقد دقي. شكرا لك يا حبيبتي، لا شكر على واجب. وتتو يا راه اسمي سازكا كني مثلا ما صار la connexion ازكا تكشمد اسمي ساكن توراكا وكم تقرا هكا Fox Information ذينا غام تكشمن les abonnés غام تكشمن اسمي ساكن توراكا المشاهدات ال partage كي المنتدى كي بصح الا قد تفرق قبل ما كتصنض عاجة الا قد تخمر المنتدى دينا تخمر ال partage ان شاء الله تفاق بامك. نعم تحية لك يا أختي الكريمة. عرفت روحك كنت ما قبلتكش مع وخا ما واحد زرغ قبل من Christmas light واحد ولا décoration كيخدم هناك يشبع. voilà شمد الشتوى شعل نكتي. ربي يحفظك انتيا تاني، ربي يحفظك ويحفظنا كاع معانا. صحيت تنميرت تنميرت تصفص. هاكي مالك نجاغ الخير الرباح. هذيك التايض ان شاء الله ايضا ون ذا مربوح ثرق العالي. à la prochaine ان شاء الله. يعطيكم الصحة يوكل وين يديك الشمان. هذيك التايض ان شاء الله. تنمية تنمية المرات في الأول. كيفاش اسمه؟ اسمه can you go to the channel near تكتب؟ just I want to write something to her. ارجع تكتب هذا كتواب اسمي Fox Information وقال كان عشان هاتي تكتبها طفيت الفوتونينس Fox Information، Fox، F O X Information. فهذه كذا voilà اثاني كتبت ها Fox Information. الفوتونينس شغل bleu ساعة شي طاحو بركان وما الا واعرة مليح كاينه في تبارطاجي ازكى جواه الزوج هكا مقفت الزوج هكا نو ثلاثة غورون جوان ثلاثة تي تبارطاجي غوري ام ديفا روح دكا la chaîne كينو تيدا تبارطاجي غتيد وان شاء الله الخير. حوس وين مديك مدي عاون مكات خدمة بارطاجي كي المنتدى عاجل غورس الا قد تبارطاجي مدنا دي بارطاجين les vidéos نم هذا نم تنوالي نبدا نم تخدم ال like كميني ذا غن كيف كيف سنت بارطاجي سنت خدم ال like تفرج شي هكا 3 دقائق ادو غرض ماذا يناتني اما الحفلة برقازني يلها يلها ما بعد تصير les abonnés تصير السوايع يلها كلش هكا هكا مالك متجر تلقى العالي هذيك طير ان شاء الله. هاي بسلامة الله.